بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. الفيديو اللي معانا النهاردة إن شاء الله هنتكلم فيه عن أسباب السعال المزمن أو الكحة المزمنة أو تطويل الكحة. السعال العرضي، يعني السعال اللي بيحصل كل شوية ده حاجة عادية جدا جدا وأمر طبيعي جدا جدا. ده بيحصل عشان التخلص من المهيجات والإفرازات من الرئتين بتوع الإنسان، وكمان بيقي الإنسان من العدوى لأنه بيخلص الإنسان من الميكروبات. يبقى السعال العرضي ده أمر طبيعي وبيحصل لحماية الإنسان. طيب، لما السعال طبعا بيستمر الأسابيع ده في الغالب بيبقى نتيجة مشكلة طبية. أغلب الحاجات اللي بتعمل السعال المزمن بالظبط؟ أول حاجة طبعا التستيل الأنفي الخلفي، دي طبعا بتبقى عبارة عن إفرازات بيتم افرازها من خلف الانف. لما بتزيد طبعا بتعمل تهيج وبتعمل وبتعمل كحه شديده. دي اول حاجه. الحاجه الثانيه طبعا الربو. الربو طبعا لما بيحصل معاه بيحصل معاه السعال، وبتسمى طبعا السعال المصاحب للربو. وده طبعا بيزول مع تعاقب الفصول. طبعا ممكن يظهر كمان بعد الإصابة بعدوى الجهاز التنفسي. والأمر بيسوء طبعا لما الإنسان يستنشق مواد كيماوية. في نوع من أنواع الربو اسمه الربو السعالي. الربو السعالي ده بيعتبر العرض الأساسي فيه هو السعال أو الكحة. هو السعال أو الكحة. يبقى اتكلمنا في الأول عن التستيل الأنفي الخلفي اللي هي الإفرازات خلف الأنف، واتكلمنا عن الربو يعتبروا أول سببين من أسباب الكحة المزمنة أو السعال المزمن. النقطة اللي بعد كده أو السبب اللي بعد كده الجذر المعدي المريء. الجذر المعدي المريء، وده طبعا عبارة عن مرض بيحصل نتيجة ارتجاع الحمض من المعدة للمريء، فيحصل طبعا تهييج، وبالتالي يبدأ يحصل السعال المزمن. النقطة اللي بعد كده طبعا حالات العدوى. حالات العدوى يعني زي أدوار البرد، التهابات الرئة، وحتى البرد العادي يعني أدوار الإنفلونزا، وأي عدوى أخرى في الجهاز التنفسي العلوي. يبقى من أهم أسباب الكحة المزمنة إن يكون في عدوى في الجهاز التنفسي العلوي، زي إصابة الرئة أو الإنفلونزا أو البرد أو أي أعراض في الجهاز التنفسي العلوي. طبعا الرئة من الجهاز التنفسي السفلي. يبقى إصابة الرئة أو إصابة أي جزء من الجهاز التنفسي العلوي. مرض الشهوق أو ده طبعا معروف باسم السعال الديكي، ده يعني بيعتبر أحد الأسباب الشائعة لكنه مش معترف به للسعال المزمن عند البالغين. يعني الشهوق ده مع إنه سبب مهم جدا جدا للسعال المزمن، إلا إنه مش معترف به كسبب للسعال المزمن عند البالغين. طب في أسباب تاني؟ أيوة طبعا. ممكن يحصل السعال المزمن نتيجة داء الانسداد الرئوي المزمن، ودي اتكلمنا فيها عن اللي هي COPD. دي اتكلمنا فيها في فيديو لوحدها، يعني ان هي بتبقى نتيجة الانسداد الرئوي المزمن اللي عبارة عن مرض بيتعلق بالرئة، ناتج عن التهاب مزمن بيسبب او بيتسبب في إعاقة مرور الهواء من الرئتين. وده طبعا عبارة عن التهاب الخصوبات المزمنة وانتفاخ الرئة. كلام كتير طبعا في داء الانسداد الرئوي المزمن، انما احنا عاملين فيديو خاص عنه كواحد من اهم اسباب الكحة المزمنة او السعال المزمن. النقطة المهمة جدا طبعا من اهم اسباب السعال المزمن وهي ادوية او بعض، مش كل ادوية طبعا، بعض ادوية ضغط الدم. في عائلة كاملة كبيرة جدا بتستخدم في علاج ارتفاع ضغط الدم، اسمها مثبطات الانزيم المحول للانجيوتنسين. مثبطات الانزيم المحول للانجيوتنسين اللي هي ACE inhibitors. دي طبعا بيشاع استخدامها في ارتفاع ضغط الدم وفشل عضلة القلب. استخدام الأدوية دي معروف إنه بيسبب السعال المزمن عند بعض الأشخاص، يعني مش كل اللي بيستخدم الأدوية دي بيجيله السعال المزمن أو الكحة المزمنة أو الكحة اللي بتطول. يبقى باختصار شديد الفيديو بتاعنا النهارده كان عن أسباب السعال المزمن، واتكلمنا قلنا إن السعال العرضي ده حاجة عادية، يعني يعتبر
رد فعل حمايه للجسم. من اشهر الاسباب بتاعت السعال المزمن التستين الانف الخلفي والربو والجذر المعدي المريئي وحالات العدوى وداء الانسداد الرئوي المزمن وادويه او بعض ادويه الضغط. خلص الفيديو بتاعنا، يا رب نكون افدناكم. دمتم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.